السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عودناكم خوتي أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم صالون L bombé خوتنا، nouveau modèle دخل جديد خوتنا، ورانا هنايا غير باش نجيب لكم toujours جديد خوتنا. الصالون هذا خوتنا كما راكم تشوفوا فيه يعني في ال L خرج بزاف شباب bombé، يعني تحفة ما شاء الله خوتنا. les pieds تاعو في ال hêtre، hêtre beige خوتنا، السوق تاعو تحتها كاع في ال hêtre. ال accoudoirs ديالو خاوتنا خدمنا لكم S، يعني خرج تحفة ما شاء الله. finition تاعو خاوتنا ما نحكي لكمش، يعني كيما راكم تشوفوا. زيدوا تفضلوا معنا خاوتنا. يعني ما شاء الله خاوتنا القعدة تاعو مريحه خاوتي، يعني confortable الداخل bien renforcé خاوتنا. وهاد اثاث ثقة خاوتنا راكم تلقاو صحة و finition خاوتي. ال métrage تاعو خاوتنا فيه 270 72 وهكذا 72 خاوتنا. وهنا خاوتنا فيه 1 متر من هنا لهنا فيه متر، وهكذا 270 خاوتي حتى ال coin. السعر تاعو خاوتنا يواسي 11 مليون 800 خاوتي. وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés، واتصلوا خاوتنا اللي عجبوه هاد الصالون راح يتصل في اقرب وقت خاوتنا، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة. سلام.